ايه سلام، نحن هلا بغانا مع الشباب هون. شفت نفس الجمهور الموجود بلبنان هو ذاته موجود بغانا. في جماعة وليد جنبلاط. انت مع مين؟ وليد جنبلاط. وفي جماعة نبيه بري موجودين على اللبادي beach بأكرا بقوة. في جماعة جبران باسيل. انت مع مين؟ وئام وهاب. مع وئام وهاب. نفس القوى الموجودة بلبنان هي ذاتها موجودة هون بالمنطقة الأفريقية. شو بدكم من الدولة اللبنانية؟ شيلوا الزبالة. يعني حتى هون عم بيشموا ريحة الخرا اللي عم بيشمها بلبنان. ما زهقت كل ما بتطلع تشوف الزبالة؟ ما زهقت تسمع نفس الاسطوانة؟ زهقنا.